هلا انتو ليش عم تحطوا اللوم علي؟ انا كان لازم ما ارجع له، ولهلا ما بدي ارجع له. يعني بفهم من كلامك انك ما عاد بدك اياه؟ كبيتيه؟ خلاص. يعني والله حيرتينا يا مو. اطلعي لبرا جميلة، اطلعي لبرا. يا مو، أنا لهلا ما فهمت أنت ليش رفضتي ترجعي له؟ يعني حقنا نفهم يا مو. لأني خايفة يصير محرمة عليه طول عمري. شلون يعني يا مو؟ أنا هي ما فهمتها. ولا أنا. اطلعي لبرا دلال، اطلعي لبرا. ايه امي، قولي. ليش ابوكم ما قالكم؟ على شو يا مو؟ انه شو يا مو؟ انه هاي تاني طلقة بيطلقني اياها. شو؟ مثل ما سمعتوا. يا مو، امتى صارت هي؟ يا مو انت شو عم تحكي؟ شو عم تحكي؟ هلا ليش ما عم بيخلونا نفوت ونسمع شو عم بيحكوا؟ معقولة يكون معتز وعصام عم يقنعوا امك توافق ترجع لابوكي؟ يا ريت يا جميلة، لك يا ريت يوافق ابوكي وينستر حالنا بقى، يا رب. ليش لو موافق عند مين؟ عند امك ولا عند ابوكي؟ بالاول كانت عند امك، بس هلا ادعي لله ابوكي يوافق يرجعها لامك. اتقطع عليك يا ابي على هالنوم اللي عم بتنامه. خفت ارجع له تقوم تصير كلمة الطلاق سهلة على لسانه. أنا ما بقالي غير طلقة وحدة، ساعتها بخسركن وبخسر بيتي وبخسر أبوكن اللي عشت معه عمري كله. شايف لك أخي، شايف؟ يعني هذا هو السبب يا مو؟ ايه هذا هو السبب، شو مالك مصدق امك؟ أنا ما عجبني هالسبب منوب يا مو، ما عجبني. إيه خلص معتز، يعني والله معها حق انه ما ترضى ترجع له، عم بتقلك بتصير محرمة عليه. يا مو يعني سامحيني يا مو، بس انت ليش سبيتيه؟ ليش سبيتيه؟ غلطة يا مو، والله غلطة. لك شو هالغلطة هي يا مو، شو هالغلطة؟ خلصنا معتز، خلصنا. شو خلصنا انت الثاني؟ يعني انت بترضاها ابوك بديرة وامك بديرة؟ ليش انا بكره ابوكم؟ ابوكم اخذني وانا بنت 14 سنة، ربيت معه وتعودت عليه. والله قلبي عم يتقطع عليه وهو نايم بالدكان. يا ريتني متت ولا شفته بهيك حالة. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. امشي يا أخي، امشي لقلك. شو بدنا نساوي هلا؟ لازم نقنع أبوك يجيب الشيخ. إيه بس أمك لهلا ما لها موافقة ترجع له. أخي ما عليك من أمك، المهم أبوك يوافق وبس.